Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne. Aujourd'hui, je me permets de vous présenter un fichier Excel qui va vous permettre de faire un suivi des recrutements ou bien des candidats recrutés dans votre société. Donc ce fichier-là, il peut être utilisé par n'importe quelle société et plus précisément pour les sociétés de ou bien pour les cabinets de recrutement qui va l'aider à faire ou bien de faire un suivre les candidats ou bien les recrutements. غنديروا un exemple. Donc déjà هذا الفيشي هذا il se compose de trois feuilles. Feuille numéro 1 concernant les postes à pourvoir, يعني les postes اللي غادي نقدر نحل فيهم هذاك l'offre d'emploi, et feuille concernant les candidatures et un tableau de bord. غنديروا un exemple pour comprendre. Supposons que واحد de poste à pourvoir concernant comptable confirmé. Après un référence ديال 02107. Le recruteur, supposons que هو électro, ça. Description ديال le poste مثلا ان هذا le comptable confirmé بغيتو يدير ليا la saisie déclaration fiscale et sociale. L'expérience مثلا بغيتو تكون عنده 2 ans d'expérience plus diplôme en comptabilité. Salaire غنعطي مثلا 4500. نديرو un autre exemple. Supposons que je dois recruter ou bien recruter لواحد la société واحد le commercial. Référence 021 08. Donc هاد لو ريفيرونس هذا كيمكنني باش ندير لو سويفي لهذاك لو بوست روكروتي. يعني من غيصيفط ليا واحد الكانديدا لو سي في ديالو في هذاك البواط ماي ديالي، غيصيفط ليا بهاد لو ريفيرونس ديالي او بيان بهاد الريفيرونس هذا غنعرف انه الى بوستولي بور لو بوست ديال كوميرسيال. الى صيفط ليا بهاد الريفيرونس هذا غنعرفوا انه الى بوستولي بور لو بوست ديال كونطابل. سيبوزون كو هنا نفس لو كليون. بغيت انا هاد الكوميرسيال يدير ليا مثلا لا بروسبكسيون جوست ان تيتر ديكزومبل، يعني لا بروسبكسيون دو نوفو كليون. بغيتو يكون عنده 2 ans d'expérience plus diplôme en commerce. D'accord. غنعطي ان salaire de 5000 dirhams par mois etc. دونك عمرت هنا لي بوست ا بورفوار في هاد الفوي هاد، يعني بوست ا بورفوار يعني لي بوست اللي غادي نحل فيهم هذاك لوفر دومبلوا. كنجي هنا مني كندير لو لونسمون ديال هذاك اوفر دومبلوا. دونك هنا جو مونسيون ان واحد لو سي في وصلني من عند واحد الكانديدا. دونك غندير كونطابل كونفيرمي. شكون هو داك السيد؟ بيان سور اللي صيفط لي هذاك لو سي في ديالو. جو دوا لو مونسيوني ايسي، يعني لو نون اي لو برينون. سيبوزون سيت لادريس ديالو. دونك كندير لادريس ديالو كامله، كندير لو تيليفون ديالو بور لو كونتاكتي، اي كندير لادريس ميل ديالو. هنا لو ستاتيو اكطويل دو ريكروتمون، يعني انا فاش كندخل لي هاد لي دوني ديالو كنشوف شنو هو هذاك لو ستاتيو اللي غادي نكون عنده. واش اون كور، يعني باقي ما عيطش لي باش يدير لونتروتيان. سيبوزون كو يعني اون كور، دونك باقي ما عيطش لي باش يدوز لونتروتيان ديالو. هنا قال لي بروشان اكسيون ا موني. ندير مثلا ابل ou bien convoquer le candidat. D'accord. On dit la date d'entretien, le 30, le 31 12 2021. D'accord. Donc هنا عمرنا هاد المعلومات هاد. هنا بيان سور يمكن لي نعمر دوطخ انفورماسيون، يعني مثلا عيطت ليه سكون ابل لونتروتيان الاولى. دونك غنعطيه دي نوت، مثلا عنده 10 بلس 5 بلس 12. دونك عطيتو 10 على الكومبيتونس، عطيتو ليكسبيريونس مثلا عطيتو 8 او بيان نعطيوه 14. لو سافوار اتر مثلا عطيتو 13. دونك عندي واحد لا نوت ديال 12.33. هنا كندير لابريسياسيون جلوبال ديالي على هذاك لو كونديدا. الا كنت غندير ليه واحد
ou bien نعاود نكونفوكي باش يدوز un autre entretien ou bien un autre entretien كنجي كندير ليه هنا une autre date يعني انا غنعاود نعيط ليه le 15 janvier 2022 et ainsi de suite. كنجي عاوتاني هنا عندي ان اوتر بوست اللي هو شكون كوميرسيال اللي ديجا حليت ليه حليت ليه لوفر دومبلوا ديالو. سيبوزو غتجيني مثلا غيزلان دوز هاد لو بوست هذا. دونك لادريس جو دو مونسيوني لادريس ديال الكانديدا بلس لو تيليفون اون كاد كونتاكت بلس لادريس ميل ديالها. هنا مثلا انه هاد الكانديدا سوغا اتر ريكروتي. علاش؟ معناني دوزت ليها عيطت ليها درت ليها لا كونفوكاسيون يعني عيطت ليها ودوزت ليها لونتروتيان ديالها. مثلا درت ليها لونتروتيان لو 31 ou bien le 28/12/2021. عطيتها une note ديال 14 les compétences 10 et 15. Donc هنا هاد le candidat il a été recruté. Donc هنا je dois faire appeler ou bien convoquer pour être embauché. Donc هنا عندي un recrutement يعني هاد le salarié هذا ou bien هاد le candidat je vais le recruter. كنجي لو طابلو دو بور ديالي. دونك هنا لو طابلو دو بور ديالي بور لاكtualiser. دونك ها هو خاوي ولكن بغيت ندير ليه لاكtualisation ديالو على هادوك لي كونديدا اللي دخلوا عندي. كنكليكي بوطون دروا كنجي كندير اكtualiser. داكور ها هو لو طابلو دو بور ديالي. كيطلع لي هنا لي اون كور دو ريكروتمون يعني باقي ما تركروتاوش هو سعد لو كونطابل. يعني الا جيت هنا يطلع لي سعد لو كونطابل كونفوكي لو كانديدا. دونك عنده اون نوت ديجا ديال 12/33 ولكن باقي اون كور دو ريكروتمون. عندي واحد الكوميرسيال اللي الى ايتي ريكروتي ها هي غيزلان طلعت لي كونفوكي لو كانديدا. دونك عطيتها اون نوت دو 13. هنا بيان سور جو بو فلتري كوم جو فو يعني نقدر نفلتري selon la note selon le poste selon le critère ديال الريكروتمون etc.